کوچ کردن دا. بمناسبة استشهاد سيد النساء العالمين السيدة فاطمة الزهراء البتول عليها أفضل الصلاة والسلام، تقوم موكب تشابيه الشهيد عادل مع تنسيق مع حسينية خانقين الكبيرة، وهو الموكب المركزي للتشابيه في خانقين، بتشييع رمزي وخروج موكب اليوم إن شاء الله يوم الاثنين. رسالتنا واضحة إن شاء الله، احنا نريد نوصل مظلومية الزهراء عليها السلام للأمة الإسلامية جمعة، وخاصة شيعة أهل البيت في كل بقاع العالم. فهذا الشيء بسيط احنا نقدمه في خدمة مولاتي الزهراء عليها السلام، نسأل الله يتقبل منا ومنكم إن شاء الله صالح الأعمال. بالنسبة للمشاركين الحمد لله كلهم ولد المنطقة، يعني كلهم ولد خانقين وكلهم اخوتنا، ولا يعني من زمان هم أصلا خدام هذا الموكب وجيل ما بعد جيل. الحمد لله بشكر الناس تنطي الناس، يعني عندنا الإخوان هنا جاي يخدمون، يعني هم يطبون بالعمر يكبرون الحمد لله، أولادهم كلهم يقومون بالواجب، إذا كان في خدمة الخدمية، سواء كان الخدمة التشابيه أو الزنجيل أو الردة، بكل شيء ما حاضرين إن شاء الله. قرب دياره من رسول.